السلام عليكم. غنعاود نذكر بالنسبه لي رياكسيون ديال السبستيسيون نيكليوفيل، حيت الفيديو الاخر اللي لحقت ما كانش كاليتي مزيان. المهم بالنسبه لي رياكسيون ديال السبستيسيون نيكليوفيل كينقسموا لجوج، كاينه اس ان ا و اس ان 2. بالنسبه لاي رياكسيون سبستيسيون نيكليوفيل باش يكون عندك الحق انك تخدم بها، خاص يكون عندك يا اما الميليو فرواد، يعني لي كونديسيون، يا اما الميليو فرواد ولا يكون عندك ديريفي. والميكانيزم ديالها اون جينيرال كيكون بحال هاد الشكل هذا. كيكون عندك واحد الرياكتيف، هذاك الرياكتيف اش كيكون فيه؟ كيكون واحد الكربون، يعني كيكون يا اما كربون تيرسيال ولا سكوندير ولا بريمير. وداك الكربون ضروري يكون لاصق فيه واحد لو غروبمون اللي يكون عنده شارج ديالو نيجاتيف. واحد الغروبمون بارطون، يعني كيكون هما لي نيكليوفيل، يعني شارج نيجاتيف، كيتسمى غروبمون بارطون. كتزيد عليه شنو؟ كتزيد عليه بالنسبه بغيتي تخدم فيه في رياكسيون سبستيسيون نيكليوفيل، كتزيد عليه واحد النيكليوفيل اللي كتكون شارج ديالو موان. عندهم واحد السولفون اللي كيكون هاد السولفون هذا بالنسبه لي رياكسيون سبستيسيون نيكليوفيل كيكون يا اما سولفون بولار بروتيك ولا سولفون ابولار بروتيك. بالنسبه للرياكسيون اس ان 1 كنخدم بسولفون بولار بروتيك، يعني واحد السولفون اللي كيكون عنده واحد الهيدروجين الكاركتير ديالها اسيد، مثلا بحال H2O ولا الكول. ولا كيكون عندك سولفون ابولار اللي ما كيكونوش فيه لي بروتون بحال السيتون. شنو كيعطينا دوك ملي كنغياجيهم؟ السولفون هو اللي كيكون فيه النيكليوفيل، كيكون كيتكون من نيكليوفيل او الكتروفيل اللي كنغياجي مع الرياكتيف. كتزيد عليه داك البرودوي، كيعطيك برودوي. داك البرودوي شنو كيكون فيه؟ كترومبلاسي داك الغروبمون بارطون اللي عندك اللي غادر لك المجموعه، كترومبلاسيه بالنيكليوفيل اللي غياجيتي، زائد داك الغروبمون اللي غادر ليا الكربون اللي دار ليا الغيبتور. والغيبتور اللي كنخدم بها هنايا بالنسبه لرياكسيون سبستيسيون نيكليوفيل كنخدم بغيبتور ايتيروليتيك، يعني كندير الفورماسيون ديال لي زيون، يعني ليزون اللي كتكون ما بين كربون وداك الغروبمون بارطون كندير لها الغيبتور هيتيروليتيك، يعني كندير فورماسيون ديال لي زيون. يعني داك الكربون كيبقى عنده الاشاره ديالو اللي هي بوزيتيف، و اكس كياخد الشارج ديالو نيجاتيف. والنيكليوفيل كيلصق مع الكربوكاتيون، وكيعطيني هاد البرودوي هذا اللي فيه نيكليوفيل بلس ان غروبمون بارطون اللي كيتسمى نيكليوفيل. وبالنسبه لاول رياكسيون قلنا كتنقسم لي رياكسيون ديال سبستيسيون نيكليوفيل كينقسموا لجوج: سبستيسيون نيكليوفيل اس ان 1 و سبستيسيون نيكليوفيل اس ان 2. غندوي على اول رياكسيون اللي هي اس ان 1. بالنسبه ل اس ان 1 حتى هي فيها جوج حالات: يا اما طيح في كربون سيميتري ولا طيح في كربون اسيميتري. غادي ندوي اول حكا اللي هي كربون اسيميتري. بالنسبه للكربون اسيميتري ضروري الريبريزونطاسيون اللي غادي تخدم بيه كتخدم بريبريزونطاسيون ديال الكرام. يعني غادي تجي بروميير ايطاب اللي غادي تخدم فيها، خاص تحط داك التمثيل اللي غادي تحطو 3 دي، يعني تحط لي زاتوم في ليسباس، تحط اون كرام. كمثال كيكون عندي واحد الرياكتيف اللي كيكون عباره عن سبسترا، داك الرياكتيف ضروري يكون عنده جروب مو واحد اللي يكون لاصق فيه تكون الشارج ديالو نيجاتيف، والاخرين كلهم اللي دايرين به كيكونوا عباره عن دي راديكال يعني بوزيتيف. واخا كندير قلنا باللي في اس ان 1 كندير الغيبتور ديال لا ليزون اللي كندير هي غيبتور هيتيروليتيك، هي بروميير ايتاب اللي غادي ندير، يعني كندير الفورماسيون ديال الكربوكاسيون. يعني هاد الليزون اللي كتكون ما بين السي ال والكربون كنجي كندير لها الغيبتور هيتيروليتيك، يعني كندير فورماسيون دي زيون باش تعطيني. بالنسبه لهاد ليطاب الاولى كتكون ايطاب بطيئه يعني ايطاب لونغ، وكندير فيها الغيبتور هيتيروليتيك فورماسيون ديزيون اللي كتعطيني اش كربوكاتيون بلس سي ال موان. هادي بالنسبه للايطاب الاولى. اس ان 1 كدوز من دوز ايطاب: بروميير ايطاب الفورماسيون ديال الكربوكاتيون، وبالنسبه للايطاب الثانيه كيكون عندي اش دوزيام ايطاب يعني سكوند ايطاب. اش كيكون عندي؟ الكربوكاتيون اللي حصلت عليه في ليطاب الاولى كنغياجيه مع النيكليوفيل اللي كيكون مع السولفون اللي عندي في هذه الحاله هو ان ا او اش. كنشد الكربوكاتيون، وليطاب الثانيه كتكون غابيد، يعني كنشد الكربوكاتيون. وكيفاش داير هذا الكربون؟ هو عباره عن كربون اسيمتري. يعني الكربون اسيمتري شنو قلنا عليه؟ بلي راه لي ليزون ديالو بربعه كيكونوا ديفيرون. وإلا كانوا لي ليزون ديالو بربعه وكان كربون اسيمتري هذا كيعني انني كنطبق عليه كونفيغوراسيون ابسولي. ولا كنت غادي نطبق عليه كونفيغوراسيون ابسولي يعني من الممكن انه يعطيني يا اما ار ولا اس، يعني كيولي عندي ميلونج غاسيميك في هذه الحاله، كيعطيني 50% ديال ار و 50% ديال اس. بالنسبة للكربون اسيمتري عندي الحق اني ناتاكيه من لي ريجيون بدو، يعني ناتاكي من هاد الجهة ومن هاد الجهة. علاش؟ حيت كيعطيني
ميلونج غاسيميك غادي يعطيني 50% ديال اس ويعطيني 50% ديال ار. بالنسبه للبروميير ايطاب كانت شات لي سي ال موان، ملي رياجي ملي درت الفورماسيون ديال ليزيون عطاني كاربوكاسيون بلس سي ال موان. وهنايا هاد ليطاب الثاني شنو درت؟ و اش موان اللي مع ان ا اتاكي ضربت بها كاربوكاسيون لصقاتي في كاربوكاسيون غتبقى عندي ان ا بلس، غنزيد عليها سي ال موان غتعطيني ليزون ان ا سي ال. وغادي ندوزو للحاله الثانيه. بالنسبه للكات الثانيه كيكون عندي كربون سيميتري. بالنسبه للكربون سيميتري شنو هي؟ كتلقى فيه يا اما جوج ديال لي ليزون ديال داك الكربون متشابهين ولا ثلاثه. المهم ضروري تلقى جوج. الا شديتي داك الكربون ودرتي ليه ميروار غادي تلقى واحده كتشبه الاخرى. ميمكنش تكون ديفيرون. ضروري تلقى كاع تلقى جوج ديال لي ليزون ولا ثلاثه كيتشابهوا. هذا هو كربون سيميتري. وتا هو كيدوز جوج ديال لي زيتاب. بالنسبه للكربون سيميتري ماشي بالضروره انك تمثلو في ليسباس، يقدر تحطو في البلان حيت ما كتطبقش عليه كونفيغوراسيون ابسولي. انا في هذه الحاله مثلتو في ليسباس، ولكن عندك اختيار. الا فرض عليك راك تخدم بها كيف ما فرض عليك، ولكن الا ما عطاش لك ديما خدم الساهل حطها في البلان خدم بها عادي. بالنسبه لاول ايطاب قلنا كتكون بالنسبه للرياكسيون اس ان كتكون ايطاب بطيئه يعني لون. المرحله الاولى كتكون بطيئه يعني كتكون لون. كنخدم بالسولفون اللي عندي كندير الفورماسيون دو كاربوكاسيون. شنو قلت فورماسيون دو كاربوكاسيون؟ يعني هاد ليزون اللي كتكون ما بين سي ال والكربون اللي عندي كندير لها الغيبتور ايتيروليتيك، يعني كندير فورماسيون ديال لي زيون باش يعطيني كاربوكاسيون بلس سي ال موان. كنمشي كندوز لدوزيام ايطاب. دوزيام ايطاب كيكون عندي شنو؟ كنشد داك الكاربوكاسيون اللي حصلت عليه وكنغياجي مع النيكليوفيل اللي عندي في السولفون. بالنسبه لهاد الحاله عندي الحاله الثانيه ليطاب الثاني كتكون غابيد. بالنسبه لهاد الحاله كيكون عندي هاد الكربون سيميتري. دونك الا كان عندي سيميتري كناتاكيه من جهه واحده حيت غادي يعطيني ان سول برودوي. هذا هو الفرق ما بين كربون سيميتري وكربون اسيميتري. وكنشاط لي هنا سي ال موان غادي نضيف على هاد ان ا بلس باش تعطيني بلس ان ا سي ال. وبالنسبه للرياكسيون ديال اس ان ان غادي طيح جوج حالات، يا اما طيح في كربون اسيميتري ولا طيح في كربون سيميتري. بالنسبه الى طحتي في كربون اسيميتري يعني غادي يخرجوا لك جوج ديال لي برودوي في الفينال. غيخرج لك 50% ار و 50% اس، يعني غادي تكون عندك ميلونج غاسيميك. وإلا طحتي في كربون سيميتري غيعطيك ان سول برودوي. غندوي دابا على لي كاركتيرستيك ديال الرياكسيون سبستيتيون نيكليوفيل دوردر 1. هي انها كتكون رياكسيون ني با ستيريو سبيسيفيك. علاش؟ حيت ممكن ان بوسيبل انك طيح في كربون سيميتري اسيميتري. ممكن انك تطيح في كربون اسيميتري اللي غادي يعطينا واحد الميلونج غاسيميك، يعني غادي طيح في جوج ديال لي نونتيومر. دونك كتسمى رياكسيون ني با ستيريو سبيسيفيك. وكتكون فيها جوج ديال لي زيتاب اللي هما اليمونتير. بروميير ايطاب قلنا كنديرو فيها الفورماسيون ديال الكربوكاسيون. داك الفورماسيون ديال الكربوكاسيون شنو كنديرو فيه الغيبتور ديال لا غيبتور دو لا ليزون سي اكس. يعني كندير هنايا واحد الفورماسيون دي زيون اللي كيكون عندنا هنا غيبتور ايتيروليتيك اللي كيطرا فيه الفورماسيون ديال لي زيون. يعني داك الرياكتيف اللي كيعطيك ضروري ديك الليزون اللي كتكون ما بين كربون وداك اللي عنده الشارج نيجاتيف اللي هو اكس كتمشي كدير ليه الغيبتور ديال الليزون. يعني كتشد داك كدير الفورماسيون ديال لي زيون ديك الليزون اللي كتكون رابطه ما بين الكربون وداك الاليمون اللي كيكون غروبمون بارطون. وبالنسبه للايطاب الثاني اللي كتكون سكوند ايطاب هي لا فورماسيون دو لا ليزون سي مع ان. يعني شنو كدير؟ داك الكربون اللي عندك كدير ليه فورماسيون، داك الكربون اللي عندك كدير ليه فورماسيون مع النيكليوفيل اللي رياجيتي اللي كاين في السولفون. وكتكون هاد الفيتاس ديال رياكسيون اس ان ان الفيتاس ديالها كيكون لونج وكتكون دوردر 1 وكتكتب على هاد الشكل هذا ك فوا الكونسونطراسيون ديال السبسترات هو الرياكتيف انيسيال اللي كتكون بادي به. يعني الكومبوزي اللي كتكون بادي به هو اللي كيتسمى اللي كدير هنايا اللي كيتسمى السبسترات. هادشي اللي كاين بالنسبه للرياكسيون اس ان ان.